الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 10 من يوليو، عمليات مستمرة للوحدات الروسية استطاعت من خلالها التقدم في العديد من الجبهات، منها دوبروبيليا ومنها باتجاه درشكيفكا حيث العملية مستمرة، وأيضا في جبهات كوبيانسك وخاركيف. ولكن كانت المفاجأة بالضغط الأوكراني الذي يحصل في مدينة كوستانتينيفكا. فما الذي يجري هناك؟ تابعوا التفاصيل حتى النهاية كي لا تفوتوا أي معلومة. وسنتحدث أيضا حول التقدم الروسي في جبهة بوكروفاسك. نبدأ من العمليات في جبهة بوكروفاسك. هنا في هذه المنطقة الوحدات الروسية استطاعت التقدم والضغط في اتجاه شيفشينكو. الجيش الروسي ورغم التحصينات الموجودة في هذه المنطقة يواصل التقدم رغم الضغط الأوكراني ورغم التمركز الأوكراني. الجيش الروسي فرض سيطرته على كامل هذه المساحة في جنوبي شيفشينكو كما تلاحظون باللون الزهري، متقدما بعمق 780 مترا من مواقع سيطرته السابقة هنا، وبعرض 360 مترا. القتال في داخل شيفشينكو يشبه القتال ضمن حلبة. ما الذي يحصل؟ هنا كما تلاحظون يوجد تحصينات من الاتجاهات الثلاثة، والوحدات الروسية موجودة مسبقا في شيفشينكو في هذه المنطقة منذ الثاني من هذا الشهر، والجيش الروسي أيضا متواجد في هذا الاتجاه في الثالث من يونيو. سيطر هنا. العمليات اليوم تكون بالضغط من هذه الجهة الموجودة على كامل هذا الامتداد، وكما تلاحظون يوجد نهر في المنطقة هنا. لذلك الأوكران والروس محصورون سويا في هذه المنطقة، ويحاول كل منهما السيطرة على كامل هذه البلدة. الروس يحاولون السيطرة عليها بشكل كامل، والأوكران يحاولون استردادها واسترداد ما خسروه في الأيام السابقة. هذا هو الحال في جبهة بوكروفاسك. ماذا عن دوبروبيليا؟ في المنطقة هنا الوحدات الروسية تواصل نشاطها. نتحدث عن هذه الجبهة التي تمتد من شمال ميرنوغراد نحو دوبروبيليا وباتجاه أعمق نوعا ما نحو دروشكيفكا. التقدم الروسي كان على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. القوات الروسية الموجودة هنا تقدمت بعمق 1.5 كيلومتر بامتداد كيلومترين. التحرك الروسي هنا يتزامن مع عمليات تنفذها القوات الروسية باتجاه ستيبي، حيث وصلت بالأمس إلى مشارفها الغربية وتحاول التقدم على طول هذه الطرق من الجهة الجنوبية. العمليات تستهدف توسيع قاعدة الإمداد للوحدات الروسية. لماذا؟ دوبروبيليا كما تلاحظون مدينة صغيرة، ولكن في نفس الوقت لها ثقلها، لها أهميتها. يوجد الكثير من الأوكران، لا يمكن للجيش الروسي الاعتماد على طريق واحد أو خط رفيع للتقدم نحوها ونقل قوات وتعزيزات وإلى آخره. لذلك يحاولون استكمال السيطرة على شبكة الطرقات الموجودة هنا والتي تمتد على كامل هذا الاتجاه. ولذلك يحتاج الجيش الروسي للسيطرة على فيلني وعلى ستيبي لربط مناطق السيطرة هذه ببعضها البعض، وربما قد يحتاج أكثر من ذلك، لا أحد يعلم. ولكن الأمر يعود إلى ما قد توفره الظروف وعلى الأرض، إضافة إلى ردة فعل الوحدات الأوكرانية حيال كل هذا. هذا الأمر ليس لوحده، فالجيش الروسي عليه التعاون مع بيليتسكي وغيرها. واليوم كما تلاحظون يتم التعامل على كامل خط الاشتباك الموجود هنا بين الروس والأوكران وصولا إلى درشكيفكا. فما الذي يجري هناك وما قصة الهجوم الأوكراني على كوستانتينيفكا؟ بداية في اتجاه درشكيفكا، حيث يبعد الجيش الروسي من هذا الاتجاه هنا نحو 6 كيلومترات ونصف، وأيضا من هذا الاتجاه نحو 6 كيلومترات ونصف. العمليات لا تزال مستمرة، والروس بعد سيطرتهم بالأمس على ميكولايبيليا في هذا الاتجاه كامل هذه المنطقة واصلوا التقدم غربا غربي بلدتي روزكيشني ودوفابالكا، فسيطروا على كامل هذه المنطقة باللون الزهري كما تظهر أمامكم. التقدمات الروسية كانت بعمق أكثر من 3 كيلومترات وبعرض نحو 2.77 كيلومترا. التقدم هنا كما تلاحظون باتجاه هذا النهر الموجود هنا، فرع النهر. هنا لم أستطع رسمها لكم، ولكن تقريبا هنا يوجد فرع للنهر على كامل هذا الامتداد
يعني القوات الروسية تحاول التقدم نحو هذه المناطق والسيطرة عليها لفرض أمر واقع على الوحدات الأوكرانية للانسحاب من كامل هذه المنطقة نحو الشمال، كي يتفرغ الجيش الروسي للسيطرة وربط مناطق هذه السيطرة ببعضها البعض. ماذا فيما يتعلق بكوستانتينيفكا؟ القوات الأوكرانية ورغم الرصد الروسي والضربات الروسية المستمرة قامت بإرسال مجموعات على نسق صغير في محاولة لدعم الجبهة هنا. واصلت إرسالها حتى تجمعت هذه القوات في الضواحي المتبقية تحت سيطرة الوحدات الأوكرانية في هذا القسم من المدينة مع المنطقة الرمادية، وفي هذه الضاحية في هذا الاتجاه. لأعود أذكركم أحبائي، أنا لم أعلن عن سيطرة الوحدات الروسية على مدينة كوستانتينيفكا. الأمور واضحة، والجيش الروسي يسيطر اليوم على 94.73% من إجمالي مساحة المدينة، والقسم الباقي جزء منه تحت سيطرة أوكرانية، الجزء الآخر منطقة رمادية. الأمور واضحة ومسجلة في القناة. الأوكران يحاولون تعزيز مواقعهم لتأخير سيطرة الوحدات الروسية على المدينة كي ليتقدموا أكثر نحو دوشكيفكا، لذلك علينا مراقبة هذه الأمور بدقة. أما فيما يتعلق بالعمليات باتجاه كوبيانسك، فالجيش الروسي واصل نشاطه في القسم الشمالي الغربي، وكانت القوات الروسية قد عززت سيطرتها على مزيد من المباني والمنازل الموجودة في هذا الاتجاه، فتمت السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري. نتحدث هنا عن تقدم روسي بعمق 430 مترا وبعرض 330 مترا. العمليات لا تزال مستمرة والضغط متواصل، والجيش الروسي بهذا التقدم تصبح نسبة سيطرته 69.5% مع ساعات صباح 10 من يوليو على مدينة كوبيانسك. أيضا هناك أمر هام يجب معرفته: الوحدات الروسية تضغط بشكل كبير على هذا القسم المتبقي من المنطقة السكنية في كوبيانسك فيزلوفي من الجهة الشمالية ومن الجهة الشرقية، وبالتالي تحاول القوات الروسية استكمال السيطرة على هذه البلدة الهامة للغاية، والتي قد تساعد في الضغط أكثر على جنوب مدينة كوبيانسك في هذه الاتجاهات في حال أنشأ الروس معابر عائمة، مع استمرار العمليات في جبهات ليمن وشمال دونيتسك، حيث يعني الروس والأوكران كلاهما يهاجمان. أما في اتجاه فولشانسك، فالقوات الروسية في هذه المنطقة من اتجاه مقاطعة خاركيف قد وسعت السيطرة وصولا إلى النهر الموجود هنا. هنا يوجد نهر يمتد على كامل هذه المنطقة. القوات الروسية تقدمت وسيطرت على هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ أكثر من 3.5 كيلومترات، وبعرض أقصاه 1.69 كيلومترا. العمليات لا تزال مستمرة. سبق وشرحت عدة مرات حول الصورة الكاملة للتحركات الروسية في هذه المنطقة. أيضا لا تزال الوحدات الأوكرانية متمركزة في اتجاه فيلشا، تحاول قدر الإمكان إعاقة تقدم الوحدات الروسية. عمليات تحرك طوال الوقت. طبعا فيلشا جزء يعني كبير وواسع منها يعني منطقة رمادية، الطرفين يحاولان استكمال السيطرة عليها، ولكن الأوكران يحاولون أكثر البقاء فيها ومنع الجيش الروسي من ذلك، فيما يواصلون كانوا التراجع في وقت سابق من المنطقة هنا نحو هذه الاتجاهات في محاولة لا يسكر أو لا يغلق الروس المنطقة في هذا الاتجاه عليهم. أما العمليات باتجاه بيليكولودياز وكامل هذه المنطقة عند هذه المناطق تستمر المواجهات. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى اللحظة. أي جديد سوافيكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وأعود وأشدد على ضرورة دعم القناة بكافة الوسائل الممكنة والطرق الممكنة لننتشر ويعني يتعرف أصدقاء أكثر على القناة ويحصلوا على هذه المعلومات. وشكرا مجددا، وإلى اللقاء بفيديو آخر.